اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم، مرحبا يسوان، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. وقبل ما نكمل la vidéo حبيت نقول لكم تاني سمحوا لي بزاف بزاف كي راني نغيب عليكم، الله غالب. بعد يعني ما ماتت مرت عم راجلي، كانت عزيزه عليا بزاف بزاف، ربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنة ويرحم جميع موتانا يا رب. Alors كنت من بعد طحت مريضه ولا غير مرضت مليح مليح، كما يقولوا طحت فراش voilà. Donc يعني كانت تطلع لي la tension مليح مليح، ما حبيتش كامل تهبط، غير ربي اللي ستر. Alors امي ثموت ثمطوت عمي سبركازيو، تيرحم ربي يرحمه ويكوذ يموت وثني يجعل قوث الجنة العزيز في طاس طاس. Alors من بعد هلكا مليح مليح، يعني ضربو كان يجبرن ثلاث لي la tension مليح تقوم تصب. Donc j'étais obligée نروح الطبيب وتزرام يعني ياك les analyses et tout. Alors اضطريت يعني باش نروح للطبيب، وتعرفوا الطبيب والتحاليل وكامل. Alors الحمد لله دوكا ريحت شوية وراني وليت لكم وجبت لكم معايا هاد الوصفة تاع الخشخاش من اروع ما يكون، على الطريقة التقليدية، بدون خميره حلويات، بدون مارغرين ولا سمن ولا، وكما شفتوه راهو منفق منبل ومورق يعني ويقرمش. نروحوا بسم الله على بركة الله في طريقه التحضير. طريقه التحضير عندي هنا 3 كيسان تاع فرينه ما يكونوش مقبين مليح مليح، نص كاس تاع الزيت، حبيبه تاع البيض، وقرصه تاع الملح ولا رفده تاع الملح، ماء الزهر، الماء و la vanille. نروحوا لطريقه التحضير بسم الله. نبدا بالفرينه، 3 كيسان تاع فرينه، قلت لكم ما لازمش يكونوا مقبينه voilà، ولا قرا الكيسان ديال الفرينة ولا قرا دا مليح مليح voilà bombé. هنكتب les ingrédients الصروميت يوقدو نفهمارا، عرفت اللي ما يفهموش العربية يعني كتبت بالفرنسيه. Donc زدت هنايا رفده تاع الملحة، une bonne pincée تاع الملح، et la vanille، الفانيلا غرفة صغيرة تاع la vanille، ونخلط هاد المقادير الناشفه. ندير حفره هكذا في الوسط وندير نص كاس تاع الزيت، زيت عادية voilà، والحبيب، ونكسر حبه تاع البيض voilà. Donc قلت لكم يعني على الطريقة التقليدية. هنايا درت نص كاس تاع الماء عادي، وضفت هنايا شوية تاع ماء الزهر، يعني كاس غير ربع environ voilà. Donc voilà درت له شوية تاع ماء زهر هكذا، ونخلط قبل نبسس هاد العجينة ولا يعني ندخل كامل هذاك البيض والزيت داخل الفارينه مليح مليح، نحك بين يديا. Donc ما كتوالي ما هنا تحكو غير فاسني وكاش غير كلي تملتني يوكد الزيت voilà. ثورا غادي نبداو غاستر امان شطوح شطوح من ومن الزهر الا ما جمع la pâte نينو وري لقتي لي تقورت ولا وري لقتي لي تلققت مليح. نبدا نضيف الماء بالتدريج، ماء وما زهر، ونجمع العجينة، ما لازم تكون يابسة، ما لازم تكون متلوقه مليح مليح. نتمنى البنات قبل ما نكمل la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime للفيديو فضلا وليس امرا، خممتي le j'aime ني ديال العناية كنت تحدين وستتم ثرا voilà. تان la texture la pâte نينو، شوفوا القوام تاع العجينة كيفاش راهو، يعني خليت ربع كاس، بقى لي ربع كاس، ربع الكاس يدي قران بويمن سي من الكاس غير ربعه. دوك نلمها ونديرها في ورق نشاف ونخليها ترتاح مليح مليح، قد ما ارتاحت يكون مليح، 5 سوايع ليلة ما قبل ديروها، تصوم مثكا وتسجم تستعفو مليح مليح، تستخدم même la veille الهيا ستستعفو voilà. ثورا اثانا مستعفى bien الزوز راه la maïzena sur le plan de travail وتتليغ اتيلي ترقق الشطوح. بعد ما ارتاحت العجينة مليح، دوك راني دردرت la maïzena يعني نشاء الذرة، وراني نحل العجينة ديالي بسمك تكون رقيقه شوية هكذا، باش ومن بعد ندردر المايزينا دائما نشاء الذرة من الفوق ونبليها. دوك تشوفوا الطريقة راهي واضحة. Donc ثورا ازرغ la maïzena دا ندوس الماس وتبلي هكا قاعدة كل ريافه، نسقم هاد الاطراف voilà. وانا راني ندير la maïzena وراني نبليي كيما راكم تشوفوا، كي ترى la maïzena وتبليغ يعني هذا تبان la façon ياكي اتقعد يوكا كاكي داغنا تروما وتجا تستعفو الشطوح. لم نسقمها ونغطيها ونخليها ترتاح هكذا شوية 10 15 دقيقة. بعد ما ارتاحت شوية دوك ندردر تاني نشاء الذرة voilà، ونحل العجينة ديالي بسمك رقيق مليح مليح، وانا راني نسقم هاد الاطراف. هاد الحواف. Donc هذا زوز داغ la maïzena ميستعفى شطوح وتيطاليغ يعني ترقق l'épaisseur الا قتيلي ترقق مليح اسقا داغ لاريافني هانتوالام قاعدة الى ديفان ما ترققت ديفان le plan de travail لازم تكون نحلها رقيقه يبان يعني هاد le plan de travail كيما تشوفوا. نحي كامل الحواف هذيك سايوك les extrémités ياكي وتنجمع dans un nylon هذه ال film plastique، نحي الحواف ونلمهم في ورق نشاف ونقطع هكذا des bandelettes تاع 4 centimètres environ كيما تحبوا نتوما، الطول 30 centimètres à peu près. هذه زعما les bandelettes 4 سنتيمتر نغاون à peu près la longueur 30 نا كنت فغام اذبدو غاسبايا dans un bain d'huile ترى هكا كاع هذا ما كتولي وسط الزيت وتتبليا à chaque fois مرات تبليا تتقرا الزيت يعني تكساري كوافوسي وسي الزيت. كيما كنتو تشوفوا انا حطيتهم هكذايا هكذا راني نحط وراني نرمي في الزيت. À chaque fois كي نبلييها نبقى نرمي في الزيت يعني ما نحيش يدي من الزيت. Voilà هكذا ونرمي لها الزيت. هاوليك راني نوري لكم غير بالعقل او ندمر كانس العقل تقير مثل الزيت سوفلاس. Voilà هاوليك وهي راهي تتنفخ الله يبارك، وانا راني نرمي لها يعني الزيت حتى وين تحمر. Donc استقر هكا الزيت انت تشوفوا الله يبارك الا يعني ثوغال تزكوخ. هاوليك شوفوا نبقاو نرمو لها هكذا الزيت. هاي ليك طريقه يعني واضحة. يعني كاين اللي قال لي في la vidéo لا شفتوها تاع البقلاوه هذيك تاع القبايل، كاين اللي قال لي هذه خشخاش، ما عندها حتى علاقة، الخشخاش ما عنده علاقة كامل مع هاد البقلاوه تاع القبايل. Voilà aucune comparaison. ياكل البقلاوه القبايل تصيد يقارن يعني تجيد الخشخاش. Voilà البقلاوه اللي خدمة القبايل ما الا ولا مستي la vidéo. Donc تصيدي نفلاس ديال الخشخاش او نسرسا ما تبغى le lien ديال la boîte de description، نحط لكم رابط الفيديو تاع البقلاوه تاع القبايل في صندوق الوصف. هاي لك ناخذ هكذا une bandelette، ناخذ وحده قد ما هكا ونحط هكذا كما كنتو تشوفوا، وانا راني نرمي الزيت. قلت لكم ما تنحوش يدكم من الزيت، وراهي تتنفخ كما كنتو تشوفوا الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله ولا قوة الا بالله. Voilà مقلمت الله يبارك اكلات التالي اكلات تشوفوا سمحمتيه en plus. Voilà c'est les bulles يعني اور لا الخل لا levure لا والو، والله العظيم صدقوني ما درت لها حتى قرصة تاع خميره الحلوة كما كنتو تشوفوا، وراهي طيب يعني ما شاء الله راهي تتنفخ الله يبارك. هاوليك تعمدتها يعني باش نوري لكم هكذا باش تشوفوا. شوفوا نحطها هكذايا في كسكاس هكذا باش نصفيها، يعني نحط من بعد نديرها في ورق كيفاش يقولوا له هذاك ورق نش papier absorbant. Voilà هكذا نكمل بنفس الطريقة. شوفوها كيفاش راهي تتنفخ وانا راني نبليي ونرمي لها الزيت هكذا. والنار سمحوا لي ما قلت لكمش كي تكون يعني متوسطه، ما لازمش تكون يعني قوية. ولا قراتي لي يعني à feu vif يعني ولا قرات سالمت مليح يتمس. Voilà تيلي moyenne اسبايا هكاكيا الا ما فوكارت سورة توالي مثل كا دفاخ مثلا يعني الا قد شوفني وك les bandelettes النينس هكذا لازم يتنفخوا كامل. ونطيب الحواف كما كنتو تشوفوا السباغيو كليريا ايراناكي هاثا السباغ هكا وتكسر كينا يعني ثاقي نلا نتساوي ديكس زيك يعني تيسلاتين. Voilà تساوي تكا ديكس داغن تاكاجوت نا السلة هكذا. زمان يعني العرايس كانوا يدوا من هاد الخشخاش، حنا بلاد قبايل يديروه وتديه العروسة بكري سله، ودو كانوا ولاو يدوا des caisses. Voilà هكذا نكمل بنفس الطريقة حتى وين نكمل الخشخاش ديالي ونولي لكم نكملوا الوصفة. Voilà donc هاوليك بعد ما طاب كيما راكم تشوفوا مثلا ولي مسات الله يبارك كي ديفا ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. هادو صغار لا حبيتو ديروها البواقي، يعني البواقي هادوك يخرجوا هايلين. Donc les chutes ني ما تبغى نترمدا انت مشطاح يعني ملحت هكذا. دوك العسيله سخنتها راهي دافيه والخشخاش تاعي يكون بارد، نجوزو هكذا في العسيله bien sûr هكذا ونحطيه يعني ونحطو dans sur une grille. Voilà تسرسا هكا غادي يودوم sur une grille اث ثم مثاقي يعني العسيله هي قالت لي تحمى. Voilà الخشخاش الا قليلي ذا صماط هكا وثجا يودوم هكاكي وس الزوزرة ثان الزوزرة الجنجلان les graines sésame. وهذا حسب الرغبة، اللي حبيتو تدردروا من الفوق يعني الجنجلان، انا نحبو هكذا بالجنجلان كيما القريوش، وانتم حسب الرغبة ديالكم. كيما راكم تشوفوا الخشخاش ديالي خرج ولا اروع، خرج يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا، يعني راهو منبل هاوليك ثان، يعني يسعى les bulles، يعني والله العظيم ما درت له قطرة تاع الخله، اقسم بالله انا نحلف لكم وتجربوه بهذه الطريقة بدون خميره حلويات، بلا la levure chimique، بلا الخل، بلا la margarine، بلا سمن، على الطريقة التقليدية تاع زمان. لكن نخدم زيك يعني la façon traditionnelle، بلا لا la levure chimique، بلا la margarine plutôt، بلا السمن، من بلا الزيت كان وثان او ندملا يسم كي ديفا مقلمتت. الله يبارك، شوفوه ما شاء الله، يعني ما قدرتش نقسمو هكذايا. نتوما اللي حبيتو ديروهم صغار ديروهم صغار، لكن تفهمت يعني. شوفوا هكذا، ودوك نوري لكم من بعد التقرميشه ديالو، هاوليكم معسل، الله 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 يبارك. voilà، نتمنى ان شاء الله تجربوه بهذه الطريقة وردوا لي في التعاليق، رمتي les commentaires ما الا جربت bien sûr. اسمعوا لي التقرميشه. voilà كيما سمعتوا له، تاني خرج مورق مليح وماشي شارب كامل الزيت، ما كتوالي يفقد يعني bien feuilleté، croustillant وداغن ويسورايوك الزيت. سروسيت سفلى sur papier absorbant. voilà، نتمنى ان شاء الله اوندي عجب الخشخاش هكا، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة هذه تاع الخشخاش. الا كان عجبتكم ما تنساوش les j'aime البنات، تعيشوا التعليق ديالكم الحلوة، وال partage. تهلاو في صحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جاكم ديال هنا التلويث ارتفاث ميوار بويق.